واخر يا الدب. يلا لا تضيعون وقت، بعطيكم اسئله وعليها درجات. يما اختبار مفاجئ. يا حمار لا تسمعك. السؤال الاول يقول اذكر تاريخ وفاه الكاتب مع ذكر السبب. مات بعد ما شاف وجهك. انقلع برا. جينا هنا عشان نتعلم. في احد ثاني يبي يستظرف؟ وش اسئلتك ذي اللي خارج المنهج؟ ايش دخلك انت بعد؟ بس خلاص قررت بكره اختبار مفاجئ. ليه؟ ذاكروا اول 100 صفحه. ماني مذاكرة، وبعلم امي لانها مديرة المدرسة، وابوي رجل عصابة، وانا معلم الشرسة واللي في راسي بيصير. دموع التماسيح هذه ابغى اشوفها يوم الاختبار. يلا قسموا له قسمين، الاولاد على اليمين والبنات على اليسار. هاي انت يا ابو ديد. اسمي علي. على التبن.